وسلم وبارك عليه وعلى وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي سلطانه الواضح برهانه
المقصود في الوجود كرمه وإحسانه، تعالى مجده وعظم شانه. خلق الخلق لحكمة أطاع عليها علمه، وبسط لهم من فائض المنة ما جرت به في أقداره القسمة. الله عليه. فأرسل إليهم أشرف خلقه وأجل عبيده رحمة، تعلقت إرادته الأزلية بخلق هذا العبد المحبوب، فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوب. فما جل هذا المن الذي تكرم به المنان، وما أعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإحسان، صورة كاملة ظهرت في هيكل محمود، فتعطرت بوجودها أكناف الوجود، وضرزت برد العوالم لطراز التكريم. اللهم صل وسلم فضله في القريب والشاسع، فله الحمد الذي لا تنحصر أفراده بتعداد، ولا يمل تكراره بكثرة ترداد، حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان، ليتشرف بوجوده الثقلان وتنتشر أسراره في الأكوان. فما من سر اتصل به قلب منيب إلا من سوابع فضل الله على هذا الحبيب. يا لقلب سروره قد توالى بحبيب عم الأنام نوالا، جل من شرف الوجود بنور غمر الكون بهجة وجمالا، قد ترقى في الحسن على مقام وتنهى في مجده وتعالى، لا هزته العيون فيما اجتلته بشرا كاملا يزيح ولالا، وهو من فوق علم ما قد رفعت في شؤونه وكمالا. فسبحان الذي يبرز من حضرة الامتنان ما يعجز عن وصفه اللسان، ويحار في التعقل معانيه الجنان، انتشر منه في عالم البطون والظهور ما ملأ الوجود الخلقي نور. فتبارك الله من إله كريم بشرت آياته في الذكر الحكيم ببشارة، لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فهذه البشارة وتلقاها بقلب سليم، فقد هدي إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له،
شهادة ضارب بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان يسمد بها بالصدور من الإيمان كواعد وتلوه على أماكن من سر ذلك الإذعان والتصديق الشواهد وأشهد أن سيدنا محمدا الأمر الصادق في كونه وفعله والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرضه ونفله عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا وبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا فكان في ظلمة الجهل للمستبصرين سراجا وقمرا منيرا فما أعظم هذه المنة ذكرم الله بها على البشر وما أوسعها من نعمة انتشر سرها في البحر والبر اللهم صل وسلم كأجل الصلوات وأجمعها وأزكى التحيات وأوسيها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها في خلعة الكمال وقام بحق الربوبية في مواطن الخدمة لله وأقبل عليه غاية الإقبال صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به وينبسط في قلبه نور سر يتعلق به وحبه ويكتب بها بعناية الله في اسمه وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا صوت المجد بقربه وتفيعوا جلال شرف الأصلي بوطنه وحبه ما أطل الأكوان بنسر ذكراه النسيم اللهم صل وسلم واشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله أما بعد فلما تعلقت إرادة الله في العلم القديم بجهور أسرار تخصيص للبشر الكريم بتقديم والتكريم نفذت القدرة الباهرة بالنعمة الواسعة والمنة الغامرة فانفلقت بيرة التصوير في العالم المطلق الكبير عن جمال مشهود بالعين حامل وصف الكمال المطلق والحسن التام والزين فتنقل ذلك الجمال الميمون في الأصحاب الكريمة والبطون فما من سلب ضم إلا وتمت عليه من الله النعمة فهو القمر التام الذي يتمكن في بروجه ليتشرف به موطن استقراره وموطن خروجه وقد قضت الأقدار الأزلية بما قضت وأظهرت من سر هذا النور ما أظهرت وخصصت به من خصصت فكان مستقره في الأصلاب الفاخرة والأرحام الشريفة الطاهرة حتى برز في علم شهادة بشرا لا كالبشر ونورا حير الأفكار ظهوره وبهر فتعلقت همة الراكب لهذه الحروف بأن يركم في هذا القرطاس ما هو لديه من عجائب ذلك النور معروف وإن كانت الرسل لا تفي بعشر معشار أوصاف ذلك الموصوف تشويقا للسامعين من خواص المؤمنين وترويحا للمتعلقين بهذا النور المبين
وإلا فأنا تعرف الأقلام المشهور خير الأنام. ولكن هزني إلى تبين ما حفظته من سير أشرف المخلوقين وما أكرمه الله به في مولده من الفضل الذي عم العالمين. وبقيت رايته في الكون منشورة على مر الأيام والشهور والسنين، داعي التعلق بهذه الحضرة الكريمة ولاعج التشوق إلى سماع أوصافها العظيمة. ولعل الله يرفع به المتكلم والسامع، ولعل الله يرفع به المتكلم والسامع، ولعل الله يرفع به المتكلم والسامع، فيدخلان بشفاعة هذا النبي الشافع ويتروحان بروع ذلك النعيم. اللهم صل وسلم فوق الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. من يقوم مقام الحمد منفردا للواحد الفرد يولد على يالك يا من يقوم مقام الحمد
عليه أزكى صلاة
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وقد أنا للكلام أن يهد ما حركته في العنامل مما استفاده الفهم من صفات هذا العبد المحبوب الكامل وسمائله التي هي أحسن سمائل، وهنا حسنا نسبت ما بلغ إلينا في شأن هذا الحبيب من أخبار وآثار، ليتشرف بكتابته الكلام والقرطاس وتتنزه في هدائق الأسماء والأبصار. وقد بلغنا في الأحاديث المشهورة أن أول شيء خلقه الله ونور المودع في هذه السورة، فنور هذا الحبيب أول مخلوق برز في العالم، ومنه تفرع الوجود خلقا بعد خلق فيما حدث وما تقدم. وقد أخرج عبد الرزاق بسنده عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال: قلت يا رسول الله بأبي وأمي أخبرني عن أول شيء خلقه الله قبل الأشياء. قال: يا جابر إن الله خلق قبل الأشياء نور نبيك محمد صلى الله عليه وسلم من نوره. وقد ورد من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كنت أول النبيين في الخلق وآخرهم في البعث. وقد تعدت الروايات بأنه أول الخلق وجودا وأشرفهم مولودا. ولما كانت السعادة الأبدية لها ملاحظة خفية، اتصل من ساءت من البرية بكمال الخصوصية، فاستودعت هذا النور المبين أسلب وبطن من شرفته من العالمين، فتنقل هذا النور من سلف آدم ونوح وإبراهيم، حتى أوصلته يد العلم القديم إلى من خصته بتكريم أبيه الكريم عبد الله بن عبد المطلب ذي القدر العظيم، وأمه التي هي في المخاوف في عام عشرة الكريمة آمنة، فتلقه صلب عبد الله فألقاه إلى بطنها، فضمته أحشاؤها بمعونة الله محافظة على هذه الذرة وصونها، فحملته برعاية الله كما ورد أنها حملا خفيفا لا تجد له ثقلا ولا تشكو منه ألما ولا إلما، حتى مر الشهر بعد شهر من حمله وقرب ووقت بروزه إلى عالم شهادته، لتنبشر على أهل هذا العالم فيوضة فضله وتنتشر فيه آثار مجري الصبير. اللهم صل وسلم واشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وموضع كتبه هذه الدرة المكنونة والجوهرة المصونة، والكون كله يصبي ويمسي في سرور وابتهاج بقرب ظهور إشراق هذا السراج، والعيون متشوفة إلى بروزه، متشوقة إلى التقاط جواهر كنوزه. وكل دابة لقرش نطقت بفصيح العبارة معلنة بكمال البشارة، وما من حامل حملت في ذلك العام إلا أتت في حملها بغلام من بركات وسعادة هذا الإمام. ولم تزل الأرض والسماوات متضمخة بعطر الفرح بملاقاة أشرف البريات وبروزه من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد تنقله في البطون والظهور، فأظهر الله في الوجود بهجة التكريم، وبسط في العالم الكبير مائدة التشريف والتعظيم ببروز هذا البشر الكريم. اللهم صل وسلم واشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. فحين قرب أوان وضع هذا الحبيب
أعلنت السماوات والأرضون ومن فيهن بالترحيب، وأمطار الجود الإلهي على أهل الوجود تهتج، وألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعج. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله وأكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. والقدرة كشفت غنى هذا المستور ليبرز نوره كاملا في عالم الظهور، نورا فاق كل نور، وأنفذ الحق حكمه على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يحضر عند وضعه أمة تانيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا السماط الممدود، فحضرت بتوفيق الله السيدة مريم والسيدة آسيا ومعهما من الحور العين من قصب الله له من الشرف بالقسمة الوافية، فأتى الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود، فانفلق صبح الكمال من النور عن عمود، وبرز الحامد المحمود مذعنا لله بالتعظيم والسجود. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم. يا نبي سلام
بلغنا بجاهه يا الله في جوار غير مطعم يا الله بفضل لي ذنوبي يا الله ببركة النبي محمد يا الله ربي واجعل مجتمعنا يا الله غاية حسن الختام يا الله بفضل لي ذنوبي يا الله ببركة النبي محمد يا الله واعطنا لو سألنا يا الله من عطاياك لساني يا الله بفضل لي ذنوبي يا الله ببركة النبي محمد يا الله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم صلى وصل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم بمحاسن الأخلاق بما تضيق عن كتابته بطون الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوسعهم بالمؤمنين حلما ورفقا. بر رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا. له الخلق السهل واللبس المحتوي على المعنى الجزم. إذا دعاه المسكين أجابه إجابة معجلة. وهو له الشفيق الرحيم باليتيم والأرملة. وله مع سهولة أخلاقه الهيبة القوية التي ترتعد منها فرائس الأقوياء من البرية. ومن نشر طيبه تعترق الطرق والمنازل. وبعرف ذكره تطيبت المجالس والمحافل. فهو صلى الله عليه وسلم جامع الصفات الكمالية والمنفرد في خلقه وخلقه بأشرف خصوصية. فما من خلق في البرية محمود إلا وهو متلقى عن زين الوجود. أجملت بوصف الحبيب وشانه وله العلا في مجده ومكانه. أوصاف عز قد تعالى مجدها أخذت على نجم الصهاء بعنانه. وقد انبسط القلب في تدوين ما أفاده العلم من وقاع مولد النبي الكريم وحكاية ما أكرمه الله به هذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم. فحسن مني أن أمسك عنة الأقلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك
عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يحصل الختم كما يحصل التقديم، فعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا شاكرين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك حمدك من باقي وجه الكريم العظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد بجاه سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. ولما ندم الفكر من درر الأوصاف المحمدية هدى توجهت إلى الله متواصلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سعي فيه مشكورا وفعلي فيه محمودا ويكتب عملي في أكمل مقبولا وتوجهي في توجهات الخالصة وسلاة الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الأعمال فتعود الظافرة وعلى باب إيجاده تخاط الرحال فتخشع منه الفيودة الغامرة. نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي من رسالته العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الكاملة مستودع أمانتك وفي سرك وحمل رنة دعوتك الشاملة العبد الأكبر المقبول في اللقاء والمخصص بشرف الأفخار في كل موطن من مواد القرب ومظهر قاسم أمدادك في عبادك وشاكك وإرشادك لأهل ودادك سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وعلى حضرتك ربي من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جهد النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم. الحمد لله هدنا في حركتنا وسكنت بين يديك وأنت فتنا في جميع أدوارنا وتقل بدنا بجميل رعايتك وحسين وقايتك وأنت بارك شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا وتتقبل من ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا وتجعلنا في حضرة الحبيب من الحاضرين وفي ضرائق دفائه من السالكين ولحقك وهك من المعدين ولأهدك من الحافظين. اللهم إننا نعلم في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا وذنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك مستشفئين أن تقبل المذنب منا بالغفران أن تقبل المذنب منا بالغفران أن تقبل المذنب منا بالغفران والمسيء بالإحسان وسائل بما سأل والمؤمل بما أمن وتجعلنا ممن نصر هذا الحبيب وانصره ووله وظهره وأم بركته وشريف بجهد أولادنا ووالدينا وأهل قدرنا ودينا جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات وأدبرات القوي في جميع أقطار منصورة ومع الإسلام ولمن بأهلها مأمورة معنى وصورة. واكشف اللهم قربة المقروبين واقضي المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين وفي صلاة المعتدين والظالمين وابسط العدل برولة الحق في جميع نواحي واخضر ويدهم بتأييد من النقاء ونفس على المعاندين من المنافقين والكفار. واجعلنا يا ربي في ليس العسير من جميع البلايا واجعلنا يا ربي في ليس العسير من جميع البلايا واجعلنا يا ربي في ليس العسير من جميع البلايا وفي ليس المكين من الذنوب والخطايا وأدبنا في أعمال بدعتك وشك في ماتك
بك قائمين وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بالخير أجمعين وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله حق ومعبود لا إله إلا الله حي باكي لا إله إلا الله حي دائم لا يموت لا إله إلا الله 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 لا زاد النواصل
فاحتسب شر
للأرض فراش والشمس
سقفا مبني الله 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 وهو الباقي الذي يا قلبي ثق بالله وهو الباقي الذي ورضى بقضاء الله ورضى بقضاء الله إنك للراجي ورضى بقضاء الله إنك للراجي في ظلمات الأضحى صورني من لطفا في ظلمات الأضحى صورني من لطفا وبداني بالإنعام وبداني بالإنعام نعمة من كل صفات نعمة من كل صفات سقفا مبني أنت الضاري فارغي أنفني أنت الضاري فارغي عنفني أنت الحبيب الله حبيبي وشغلي يا قبلتي الله في صلاتي الفرج يا رب بهم وبآله عجل من نصر وبالفرج يا سيدنا يا خالقنا قد ضاق الحمل وعمل ونجي يا رب بهم وبآله عجل من نصر وبالفرج يا رب بهم وبآله عجل من نصر وبالفرج جئناك بقلب منكسر ورسال بشكوى لحدي يا رب بهم وبآله عجل بالنصر وبالفرج يا رب بهم وبآله عجل بالنصر وبالفرج الشدة أودت بالهدى يا رب فعجل بالفرج يا رب بهم وبآله عجل بالنصر وبالفرج يا رب بهم وبآله بالنصر وبالفرج يا رسول الله مدد يا حبيب الله مدد يا رسول الله مدد يا حبيب الله مدد الله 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 يا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله
اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله بحمده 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 بحمده سبحان الله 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 العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العلي العظيم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم حبيبك سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم اجمعين اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين الفاتحة والمؤمن الدين والفرة الإخلاص وآية الكرسي إلى حضرة سيدنا عبد الله شفيع رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم ثم إلى منه إلى خصوصا إلى حجي فضل بن حجي الوكيل وحسن عليكم وأمتنا وأمتكم حسن الله أبي أهل بيت محمد بحر محمد باسم محمد بحر محمد بن علي وأمير العسير وقرسكم والوا شيخ محمد أرشد البدري وكذلك شيخ جمال الدين سورة مفتي وكذلك شيخ مستر وكذلك guru شيخ بن جهري وكذلك الحبيب حمد بن عبد الواسع وكذلك أبا هدي زهدي بن محمد وكذلك جميع مشايخنا أن الله يتقبل برحمه ومغفرة وأن الله لي درجات في الجنة ويجعل بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم على حديثنا وعلى كل تمثالها وإلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم بشر أسر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم لا يحيطون بشيء إلا بما شاء وسع كرسي السماوات والأرض ولا يحيطون وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد لم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر الغاسق إذا وقب من شر النفاثات في العقد من شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا شكرا حمدا من حمدا يوفينا محب وفي مسجده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجاه وجهك الكريم وعلى سلطانك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد اللهم اجعله تقبل ثواب قرانه من القران العظيم وكل هم ولا اله الا الله سبحان الله صلى الله على النبي محمد صلى الله عليه وسلم في هذا المجلس المبارك في هذا البيت المبارك هذه الوسيله مباركة سامية وسرقة متقبلة بكل مدلك ونودي إلى حضرة سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح أبائه وإخوانهم من الأنبياء والمرسلين صلى الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين ثم إلى
أهل والقرابة والتابعين وتابعينهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى وهي العربة المجاهدين والمقلدين في الدين والعلماء والعاملين والفقهاء والمهندسين والقراء والمفسرين وسادة الصوفية والمحققين وأولياء القرن أجمعين إلى جميع من الأوطاب والأوطاد والجباب والنقباء والغيث والأسبال والرجال الغيب والتقي مسالك الأرض إلى مغربها بارها وبهرها وخصوصا إلى الروح من اجتمعناها ونمسب به وطالنا لأجله خصوصا إلى حج فضل بن حج تبادل أبا أهل بدري وسلسل وبدري كاسم زمرد وبدري سلسل سلسل وبدري كاسم محمد أسد سلسل محمد سيد بن وأصولهم وفروعهم والمنتسبين إليهم أجمعين اللهم اجعل فداء لهم من النار وفقاقا لهم من النار وإذكا لهم من النار ونجاة لهم من النار اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اجعل قبرهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبرهم حفرة من حفر النيران يا الله الرحمن الرحيم إلى جميع والدنا ولكم وأمتنا وأمتكم وأمة المسلمين عامة وخصوصا إلى من لا زائر له ولا تغير له وأموال الجميع برحمة ورضوان وأسكنة ويوم فسيح الجنان يا حنان يا منان يا من إذا سئل أعطى وإذا استئنا اللهم اجبر بكسارنا واقبل إدارنا وأتم صالحات أعمالنا وعلى الإيمان والإسلام جميعا توفنا وأنت راض عنا اللهم فغفر ولا تغفرنا عن الأخرى وجعل خير خلمنا من الدنيا جل قول لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم واجمعنا يا رب من أهل لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم كما يتن عليها فأمن عليها غير مفتونين ولا ضالين ولا مضلين ولا مغيرين ولا ممثلين وأنت حسبنا ونعم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وإلى حضر النبي صلى الله عليه وسلم بشر الفاتحة الضالين آمين تقبل الله منكم